الكود ده أساسي في كل لعبة، ده اللي بيسمح لنا إن إحنا نخلّي اللعبة يحصل فيها أي حاجة إحنا عايزينها. من خلال الكود ممكن ناخد معلومات من الكيبورد أو الماوس، ونحدد إيه اللي هيحصل في اللعبة لمّا زرار معين يتداس. غير كده ممكن نغيّر في الcomponents اللي عندنا من الكود، ونحرك الgame object بطرق مش هتنفع إلا بالكود. إحنا نعمل script كالآتي: إحنا لو منزّلين Visual Studio Code هيفتح الscript فيها، ولو أنتم مش بيفتح معاكم Visual Studio Code هننزّل فيديو تاني إزاي تصلّحوا المشكلة دي. قبل ما نعمل حاجة في الكود لازم نعرف إزاي الكمبيوتر بيشوف الألعاب وبيشغّلهم إزاي. الألعاب مكوّنة من كذا صورة رايحة ورا بعضيها على طول، كإنه فيديو بس إحنا نقدر نتحكّم فيه كلاعبين. كل صورة ثابتة بتشوفها على الشاشة بنسميها frame، وفي العادي الكمبيوتر بيظهر على الشاشة 60 فريم من اللعبة في الثانية. دلوقتي ممكن نخش على الكود. لما فتحنا السكريبت لقينا مكان بيقول void start وبعديه قوس مفتوح. ننزل شوية هنلاقي القوس اللي بيقفله. أي كود تكتبه ما بين القوسين دول كده هيتنفذ مرة واحدة بس قبل أول فريم في اللعبة، ومش هيتنفذ تاني لغاية ما نقفل اللعبة ونفتحها تاني. عندنا بعد الvoid start void تاني void update. أي حاجة تتكتب ما بين القوسين دول هيتطبق مرة كل فريم. يعني لو إحنا مشغّلين اللعبة بتاعتنا على 60 frames per second أو 60 فريم في الثانية، هيتطبق الكود اللي ما بين قوسين الvoid update 60 مرّة في الثانية. method ده معناه قطعة كود بيعمل حاجة في اللعبة وبيأثّر عليها بطريقة معيّنة. هناخد المرّة دي method واحد بس وهو الdebug.log. ده هيستعمل خانة الconsole عشان يطبع أي كلام إحنا عايزينه. إحنا هنكتب الmethod في الvoid start عشان عايزينه يتطبق مرّة واحدة. هنكتب شوية من الحروف بتاعة الmethod دوّة capital. لازم عندكم تكتبوا الحروف دي capital برضه. هتكتبوا كده. اكتبوا بقى أي حاجة أنتم عايزين تطبعوها ما بين الdouble quotes ديّة. هنرجع لunity المفروض هيحمّل شوية ويتأكد إن ما فيش مشكلة في الكود. بعد كده ممكن نحط الscript كcomponent على أي game object موجود في اللعبة. لمّا نشغّل اللعبة هنلاقي تحت في خانة الconsole الحاجة اللي كنا عايزينها تتطبع. جرّبوا تكتبوا بقى debug.log في الupdate وشوفوا إيه اللي هيحصل.